ربي يبارك فيه وفي من علمه وفي من أدبه وفي من أنجبه. بسم الله ما شاء الله، من الصالحين المصلحين. الحمد لله رب العالمين. يا ربي لك الحمد، يا ربي لك الحمد، يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني الأكارم، هذا معنا رجل، أخواتي الكريمات، بناتي العزيزات، أحييكم بتحية الإسلام، تحية الجنة دار السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشكر موصول لأختنا الفاضلة من تسببت في جمعنا هذا، وأخواتنا الكريمات وأخوتنا والقائمين على الجمعية القرآنية بتزركة، الجمعية القرآنية بتزركة محلتنا. نعم، ربي يبارك فيكم وبارك الله في الحضور. بارك الله فيك. نعم، ربي على الراس والعين، شيء شرفني. أهل القرآن أهل الله وخاصته، يعني احنا نتشرفوا، راهم نتشرفوا برشا باش نقابلوا اهل القران في كل مكان، في كل شبر من تراب تونس العزيزة الغالية وخارج تونس. يعني الحمد لله رب العالمين، كل خياتكم توا كنا في لقاء في قربه. يعني الحمد لله رب العالمين، ما سعدنا بالقران، ما سعدنا بالقران، وما سعدنا بالقران، وما سعدنا باهل القران. وراهي نحب نبشركم، خاطر سيدنا عليه الصلاة والسلام قال بشرا ولا تنفرا ويسرا ولا تعسرا. وانا نحب الحقيقة ديما نجيب البشرى، نبشركم بكل خير في هالبلاد العزيزة الغالية. راه وين نمشيو، شمال وجنوب وشرق وغرب. يعني كنا الاسبوع الفارط في مطماطه، اللي قبله في جربه، السبت وحد جمعه سبت حد نمشيو خارج الجمهورية، يعني خارج العاصمة، ولا في وسط الجمعة. يعني سبحان الله، كل يعني مدارس قرآنية، مساجد، مدارس، يعني جمعيات خيرية تنموية أسرية. وين نمشيو ثم لقاءات نقول تعالى نؤمن ساعة، ولا سميوها قاعدة شاي، ولا سميوها اللي تحب انت. توا الحقيقة توا 5 ولا 6 سنوات نعملوا أمسيات. أمسية تحب تعمل عشوية في دارك، خاطر ثم ناس تجي للمدارس القرآنية، ثم ناس ما تجيش لظروف ولا لسبب او لاخر، ولا يعني نمشيو لهم. احنا نمشيو بالعكس، يشرفنا ان نمشيو امسية عشويه تونسية تزركيه قربيه، يعني كما تعرفوا انتم. ولكن احنا في عشويتنا ماك تعرفوا كويس تاي وقهيوه، وتبدا بكلمه طيبة وبعد نبداو داخلين هكا البرشا المداخل. عاد احنا نقولوا يلا مع بعضنا في الامسيات هذه نغيروها، نعملوا تغيير في الامسيات هذه، تولي تعالى نؤمن ساعة كلمة طيبة. اللي ما جيناش نمشيلو، كل أخت منا تضيفنا في دارها، تجيب أهلها، بعض من أهلها وناسها، وبعض من جيرانها، بعض من صاحباتها، واللي تخدم تجيب بعض من زميلاتها، وناجحة جدا من فضل الله، كله من فضل الله. يعني نبشركم اللي ثم برشا خير. وين نمشي نلقاو الوجوه هذه الطيبة، وجوه أهل القرآن، وجوه اللي تحبوا الكلمة الطيبة، وجوه اللي يعني وجوه يومئذ ناظرة إلى ربي ناظرة. إن شاء الله يا رب، إن شاء الله نكونوا من الناس هذه. يا رب، يا رب لا تحرمنا، يا رب لا تحرمنا. يعني الحمد لله رب العالمين، الله لا تحرمنا. واحنا في الشهر الفضيل، يعني سبحان الله، يعني وقادمين على سيدي رمضان إن شاء الله يا ربي. نقولوا يعني سبحان الله، اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. وقولوا اللهم سلمنا إلى رمضان، واللهم سلم لنا رمضان وبارك لنا فيه. يعني شوف اللي يشوف السيرة العطرة. أنا دخلت صيطة ولا ضيافة ودخلت بديت نتكلم من غير مقدمات، يعني بسم الله الحديث شجون. والجلسة زاد عندها سر، أنا ديما نقول الجلسة عندها سر، تبدا مرتاح في وسط اهلك وناسك خير من بعض اهلنا وناسنا. يعني انتم اهل القران، خاطر اهل القران هما اللي يشفعوا لك، راهو اهل القران ان شاء الله يا رب يكونوا شفعاء. وقت اللي تخلى علينا ناسنا واهلنا، ربي يفضل لكم ناسكم واهلكم، يجوا اهل القران هما اللي يشفعوا. يعني هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. يعني اهل القران اهل الله وخاصته، القرآن الساعة يشفع. الحمد لله اللي جمعنا وجمعكم الكل مع لقاءات أهل القرآن الكريم. وقت اللي يقول ما يسمع كان صوت ينادي الإنسان، كان صوت فقط. يعني ربي يطول أعماركم في طاعة ربي. وقت اللي يدخل في الضيافة، مش ما نقولوش حاجة أخرى. يسمع صوت ينادي ويبدا يسمع، تسمعوا الخير ان شاء الله. نبداو نسمعوا في وقت اقدام ولادنا واهلنا وناسنا وبنياتنا وخياتنا واللي في الدنيا يقولون والله نحبوك خير من الدنيا وما فيها، ولكن الوقت الصحيح وقت اللي نجيو للضيافه تسمع صوت ينادي ذهبوا تركوك وفي التراب دفنوك. ربي يطول اعماركم في طاعة ربي، ولو ظلوا معك ما نفعوك. ربي يكلمك يا بنتي، ربي يكلمك يا اختي، ربي يكلمك يا سيدي، يقول لك رب ذهبوا وتركوك. شفت اللي على خاطرهم معري، اللي على خاطرهم تبرجت، اللي على خاطرهم يحتمل باش اعمل لهم حساب. يقول لك توا لابسه، توا مشيت العشويه في الطقس هذا الجميل، علاش مش في مكان اخر؟ علاش مش في دنيا اخرى؟ يعني اللي على خاطرهم اذنبنا واللي على خاطرهم عصينا الكل باش يتخلاو علينا. ربي يحفظكم الكل ويحفظ اهاليكم الكل، ولكن باش تسمع صوت ربي سبحانه وتعالى يقول لك تعرف يا عبدي، انا ديما نقف عند كلمة عبدي ونحبها ياسر كلمة عبدي، وتحسسنا اللي ربي سبحانه وتعالى ما تخلاش علينا. يكفي اللي يقول لك عبدي، يكفي. انا شخصيا ديما نحبها كلمة عبدي. اتقول لكم معليش نقفوا غادي، فكروني بقى. عبدي ذهبوا وتركوك وفي التراب دفنوك ولو ظلوا معك ما نفعوك. حتى كان قادر، حتى كان واحد يقول يا ميت يا انا حطوني معكم. ربي يفضلكم ويحييكم وربي يبارك في اوليائكم وامهاتكم واحبابكم الكل. ولو ظلوا معك ما نفعوك ولن يبقى معك الا انا، وانا الحي الذي لا يموت. معك هنا ربي سبحانه وتعالى، ربي سبحانه وتعالى. نرجعوا لكلمة عبدي، نرجعوا شوية. شوف كلمة عبدي فاش ذكرنا يا اخواتي؟ ذكرنا في سورة الفرقان: وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا. يحبهم ربي. هذه اسمها مدرسة محمد، مدرسة عباد الرحمن، مدرسة عباد الرحمن. خاطر احنا المسميات برشا، طبعا مدرسة تزركة ومدرسة قربة ومدرسة الجهاد، هذه كلها راهي تحت المسميات. كنا داخلين تحت مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. هذاك معلم الناس الخير، هذاك سيدنا، هذاك نبينا، هذاك رسولنا، هذاك اللي يشفع فينا، يعني عليه الصلاة والسلام. احنا كنا تحت مدرسه محمد. خاطر كي جاو للسيدة عائشة رضي الله عنها وارضاها، احنا ثم حديث بديناه في القربة باش نكملوه ان شاء الله تو. ان شاء الله ربي يبارك في الوقت ويبارك في من تسبب في الجمع هذا الكريم المبارك. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد. يعني جاو للسيدة عائشة رضي الله عنها وارضاها، قالوا لها احنا نعرفوا ماذا بي اخواتي ما قالوش واقفين، يقعدوا بحذانا تبارك الله، تزاحموا تراحموا، تزاحموا، خلي خيتكم يقعدوا بحذاكم، خلي خيتكم يقعدوا سويعة على قليلة واقفين. ان شاء الله يا ربي جنود مجندة بين يدي الرحمن. ان شاء الله يا ربي جنود مجندة، ان شاء الله ربي يستخدمنا ولا يستبدلنا، ان شاء الله ربي يستخدمكم الكل يستخدمنا. ردوا بالك تقول عيد، ردوا بالك تقول تعبت، رد بالك تقول ليش يهزني المدرسة القرانية، واش يهزني الجمعية القرانية، وانتم الوقت ياسر عليا وعندي جلسه في داري وعندي جلسه مع اهلي. ردوا بالنا على خاطر ردوا بالنا من كلمة اللي يقولها ربي ياتي بقوم اخرين. ردوا بالنا اصحاب الايات. قول انت عييت، تعبت من خدمة القران واهل القران، ياتي بقوم اخرين. فما الخلق ربي بزايد، خلق ربي بزايد، يعني ربي يستخدمنا ولا يستخدمنا. إذا سيدي عليه الصلاة والسلام الصحابة الكرام رضوان الله عليهم جاوا للسيدة عائشة أم المؤمنين، أمي وأمك يا أختي أم المؤمنين، قالوا لها يا أمنا احنا نعرف سيدنا عليه الصلاة والسلام في حله وترحاله. احنا سيدنا عليه الصلاة والسلام نعرفوه فارس شجاع، ونعرفوه سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم معلم الناس الخير، ونعرفوه سيدي عليه الصلاة والسلام امام المرسلين، ونعرفوه سيدي عليه الصلاة والسلام جار، يعني كان جار كان يعطيه، يعني يحط له الاذية اليهودي، جاره اليهودي، ها، وهو ينظفها بيده الشريفة ويتعدى. اليوم الاول يعاود يحط له الجار اليهودي بسم الله عليكم وحاشاكم الاذية، وهو ينظفها بيده الشريفة ليقول له لا عليه ولا كفاية. شفت مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم يأذي فيه بسم الله عليكم من الأذية، ينظفها بيده الشريفة. اليوم الثاني، اليوم الثالث، ما لقاش الأذية، بسم الله عليكم وربي يحفظكم، ما لقاش الأذية، خلاص كيما خلاها من قبل. فمشى دق عليه الباب، قالوا يا جاري جيت نطلع عليك، شبيك اليوم؟ قالوا كيفاش عرفتني؟ قالوا انا اليوم. اليوم فقدتك، اسم الله عليكم من الفقد، فقدتك اليوم، فقدت الاذية نتاعك في قلبه ما قالالوش. قالوا فسالت عليه، قالوا لي راه مريض، الله لا يمرضكم. قالوا انت جيت تطلع عليا يا محمد، انت جيت تطلع عليا، انت جيت تزور فيا، قد ما وجعتك، قد ما اذيتك، قد ما حطيت لك الاذيه، قد ما اي نعم جيت تطلع علي انا. هذايا قالوش علمني ربي سبحانه وتعالى، علمني انا الاخلاق المؤمن. والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. شكون؟ ثلاثة مرات. شكون؟ من بات شبعان وجاره جائع. وصانا على الجار، قال بدا يوصي فيا على الجار، يوصيني على الجار حتى خايبة باش يورثني معاه، باش ياخذ الورثة مع وليداتي. الجار سيدي النبي صلى الله عليه وسلم، اخلاق محمد صلى الله عليه وسلم، قالوا جيت نطلع عليك، قالوا جيت نطلع عليا بعد كل شيء اللي عملته معاك يا محمد، قال جيت نطلع عليك، هذا يا ديني علمني. قالوا اشهد ان لا اله الا الله وانك يا محمد رسول الله. شفت السيدة عائشة قالت لهم، قالوا لها عاد الصحابة، قالوا لها يا امنا يا ام المؤمنين، احنا نعرفوا سيدي عليه الصلاة والسلام جار، ونعرفوه صادق امين تاجر، نعرفوه تاجر، ولكن في التجارة نتاعو في المعاملات نتاعو كيفاه كان صادق امين، يقول كان الحق وراه يقول هذه السلعة هذه طيبة وهذه ماهيش طيبة، ما يخبيش الخايب ويحط الباهي مع الخايب. ويقول تجارة، في التجارة صادق امين، جار امين، يعني معلم الناس الخير، خافض للجناح للمؤمنين والغير المؤمنين. عمرنا ما سمعنا بيه، ولكن احنا حشنا به في داره. شنو احواله؟ شنو احواله معاكم سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ سيدنا محمد نعرفوه البرة في المقامات الكل عليه الصلاة والسلام، بابي انت وامي يا رسول الله، ولكن شو احواله مع زوجاته؟ وهذه بيت القصر، كل وحده منا تقرا القران وتمشي وتمشي وتجي ومخارج الحروف وصفاتها والقران، واليوم حفظت حزب، غدوه حفظت 10، بعد غدوه حفظت، بعد غدوه حفظت ختمت. ولكن انا نحب انت تحفظوا طيب، ولكن احنا نحب نشوفوا في اخلاقنا، في معاملاتنا، في ابتساماتنا، في علاقتنا بازواجنا، علاقتنا بوليداتنا. كاين معلمه نحبها مع التلامذه، ما نعاملش هذا على هذا، هذا هو بنت الزميل وهذا ولد الزميل نحطه غادي. انا في الصحة ما نحبش المعاملات مع المرضى، اللي نجم نعمل له موعد غدوه علاش نعملوا له بعد 3 شهور. اخلاق طيبة، معاملاتنا في الادارة، في التعليم، في الصحة. مانيش نخدم في مع جيراني، مع زوجي، مع هذا القرآن. إذا كان ما يظهرش علينا القرآن، الراجع عاود احفظ اللي قاعدة تحفظ فيه، عاود افهم وتدبر وافتح باش ربي يفتح عليك. شنو قاعدة نقول فيه هذا؟ قالوا لها يا رب يا أمنا يا أم المؤمنين، شنو أحواله معاه؟ قارئ القرآن والداعي إلى الله سبحانه وتعالى، شنو أحواله مع أهله ومع ناسه؟ يا أخي السيدة عائشة قالت لهم كلمتين فقط، ولكن أنا مش بس وسامحنا يا ربي على تقصيرنا، حتى واحد منا ما يقول راني فسرت كلام ربي، رانا مقصرين، وحتى حد ما يقول راني فاهم السنة وقاعد نفسر فيها، كلها اجتهادات قاعدين تو نحاولوا اللي خذيناه من بعض علمائنا، منهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. علمونا اللي علمونا نوصلوا فيه، لبسونا الشركة يا بنيتي، واحنا هالشريكه هذه قاعدين نعطيو في عقد كل مرة كعبه جوهره كلمة نحطوها في مدرسه ولا في امسية ولا. ربي يرحم ان شاء الله اللي علمنا واللي احياه ربي يطول في اعماره. قلت له تعرفوا سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، هي قالت كلمتي، قلت لهم تحفظوا في القران وعلمكم سيدي رسول الله القران. اي سيدي اعطينا مثلا، اعطينا شكون نقولوا قبل الفرقان، اي الفرقان وفي اخلاق المؤمن. قال ربي سبحانه وتعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. المسلم سالم، المسلم من سلم الناس من وادي. مسلم هو المسلم، هذاك هو المسلم اللي يسلموا منه الناس، يسلموا من أذيه، يسلموا من وجيعته، ما يأذيش. سيدي النبي صلى الله عليه وسلم عمره ما آذى لا حبيبه ولا عدوه، ما يأذيش سيدي عليه الصلاة والسلام. بالذات شفت الهونة، الأرض ما يغيرهاش سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، يمشي الأرض ما يغيرهاش. بالذات نمشي ونمشي يمشي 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 سورة المؤمنون، خاطر برشا آيات سورة الحجرات برشا ناخذ المؤمنون، ما هو أخلاق المؤمن فيها في برشا، في عدة يعني صور. سورة الحجرات سورة الأخلاق، سورة المؤمنون قوله تعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم الزكاة فاعلون والذين والذين. كل أخلاق المؤمن. هي ما قالتش هذا الكل، هي قالت كلمتين. شنو قالت؟ قالت كان قرآنا يمشي. نبيكم محمد. تقرأوا في القرآن عليه الصلاة والسلام، كي تقرأ آية الأمانة تلقاها عنده، تلقى آيات الصدق تلقاها عنده، تلقى آيات المعاملات الحسنة تلقاها فيه من غير مرة. سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله، ماشي في الصحراء، وربي إن شاء الله ينولكم عمرة وحجة. الحرارة اللي في الجزيرة العربية حرارة لا تطاق، واحنا يعني نمشيو في الطائرة ونمشيو في climatisé والدليل والدليل، ويقول لك مشيت العمرة وأديت عمرة، مش أديت ما أدى رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان يمشي عليه الصلاة والسلام وهالمرأة تمشي فوقها الحطب، فوق ظهرها، اسم الله عليه، فوق ظهرها الحطب، وهي ما تعرفوش اللي هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما تعرفوش. بنت يلقاها مسكينه مرأة كبيرة فوق ظهرها، بسم الله عليكم وحشيكم الحطب، يعني فوق ظهرها، وهي تمشي على الحرارة في الرمل، يعني سخون ياسر والحرارة اكثر من 50 درجه. قال لها يا امي نجم نعاونك؟ قالت له لا ما نجمش تعاوني، انا ما عنديش اجر باش نعطيك، انا مرأة قليله ما عنديش اجر. يا قال لا ما نجمش ناخذ اجر، مانيش باش ناخذ اجر مادي. قالت له انتوما شباب قريش تقولوا ما ناخذش اجر وبعد تو تهز معايا الحمل وبعد طالبني بالاجر. قال ناكد لك ونعاهدك اللي انا مش باش ناخذ اجر. هز عليها الحمل نتاعها اللي على ظهرها وحطه على ظهره الشريف عليه الصلاة والسلام، هزه على ظهر الشريف وبدا يمشي على كالرمال الحارة. يعني سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم كي تحكي السيرة العطرة تدوخ، انا ندوخ نقول هذا امام المرسلين، يعني نتعلموا منه. اللي تو ياخذ منصب هكا صغير وفات ولا يخدموا فيه، يا ولدي نتعلموا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. مشاو مسافة بعد قالت له انت ظهر فيك طيب هكا شاب طيب، ما تعرفوش اللي هو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت انت ظهر فيك شاب طيب ومتخلق، يعني ما عنديش اجر ولكن انا نجم نعمل حاجة اخرى. قال شنو؟ قالت له نجم نعطيك نصيحة، انا نحب ننصحك ونعطيك اجرك نصيحة تاخذها. قالت شنو النصيحة؟ قالت له راه ثم شاب يعني فتاة قريش يبدل للناس امور دينهم، رد بالك انتبه. كتمها يوسف في نفسه، كتبها سيدي النبي عليه الصلاة والسلام، ولكن ما جادلهاش. ريتك الجدال مش ديما نتناقشوا، مش ديما نتحاور، راه ثم الصمت ابلغ من الكلام. اني نظرت للرحمن صوما فلن اكلم اليوم انسيا. مش ديما راك يتكلم تاخذ حقك، مش ديما كتكلم ظهر حقك، مش ديما كتكلم زوجك ولا ترجع له انتصار، ولا زميلتك في العمل ولا جارتك، لا، ينجم يكون الصمت أبلغ من الكلام، الصوم عن الكلام أبلغ من الكلام نفسه. خاطر مش اللي يجي نجم يصمت ويصبر، مش اللي يجي قوة هذيك، ماهيش ضعف، هذيك قوة. خليها هذيك على شيرة، نرجعوا لها المرة الجاية إن شاء الله بإذن الله. فعليه الصلاة والسلام قال سكتمها عليه الصلاة والسلام، قال انت ايش تعرف عليه؟ قالوا اخلاقه مش باهيه، هذاك عليه انا قلت انت كل متربي وعاقل ما تتبعوش. سيدي النبي صلى الله عليه وسلم مش وقته، هو عنده غاية يحب يوصل لها، هو عنده برنامج. كما احنا وقت اللي يجيو المدرسة القرانية عندنا برنامج في مخاطر، عندنا رضا ربي سبحانه وتعالى. وقت اللي يقولوا علينا كلام هكا ولا هكا ولا خلي دارك وماشية وكل يوم وانت في جمعيات قرانية، مش ديما نجاوبوا ونقول لهم اجوا ذوقوا تحصلوا، اجا روح سلي قتل وشهد، اجوا ذوقوا مش تعذرونا، اجوا ذوقوا مش تعذرونا. لذة القرآن وحلاوة القرآن وحلاوة اللقاء والاسم اللي تكتب ويمشي للسماء. يعني عليه الصلاة والسلام وصل لنا حتى الكوخ بتاعها، قالت له يكفي هل يوصل؟ قال لا كمل نواصل، الحسنة نحبوها كامل احنا، ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. نزل على ظهره الشريف وحط هذا اللي يصلح لها وهذا اللي باش تخبيه. يا اخي قالت له يا الله قد ايه ياسر اخلاق عالية، يعني قمة في الاخلاق وقمة وفي الطيبة وفي خفض الجناح، يعني مش كولك انت. قال انا ذلك الفتاة اللي انت حكيت عليه، اللي سمعت عليه، ما تسمعوش علينا، يجيو شوفونا واسمعونا، ردوا بالكم تسمعوا على اهل القران. اهل القران راهم كلهم رقي، كلهم اخلاق وكلهم طيبة وكلهم بركة، ردوا بالكم لا تسمعوا على اهل القران. تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم، اجوا ذوقوا القران تو تعذرونا علاش حبينا القران وعلاش خصصنا وقتنا الكل لله. قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. احنا نحس بحلاوه، حلاوة الايمان وحلاوة اللقاء، كنا نعرف بعضنا سنين. ونفس الشيء كل جملة قلتها في قربه، يعني نفس الشيء تلقاه في قربة، في نابل، في الحمامات، في جربة، في مطماطة، في تطر، كل يوم مع أهل القرآن كينا من أم واحدة وأب واحد، خاطر كلنا إن شاء الله روح واحدة، إن شاء الله يا ربي على سرر متقابلين. إذا قالوا من الأخلاق هذه كل قال من ذاك الراجل اللي قالوا لك عليه، قالوا هاك متخلق، أو قالوا مش متخلق، هاك متخلق، هاك راقي، هاك طيب، بل أشهد أن لا إله إلا الله وأنك يا محمد رسول الله. يعني عليه الصلاة والسلام أخلاق. سيدة عائشة كيف قال لهم شفتوا القرآن اللي تقرأوا فيه، هذا نبيكم محمد. إن شاء الله ربي يتقبل، إن شاء الله ربي يتقبل. بسم الله ما شاء الله. تو باش تدوخني، تو باش تبدل الوجهة، تو الوجهة الكل باش تبدل بتاع الموضوع. إن شاء الله ربي يتقبل، إن شاء الله عودة، وإن شاء الله العاقبة اللي ما مشاش واللي ما مشى يزيد يعاود إن شاء الله. إن شاء الله هي الساعة بعد كي نتعدى قوموا لي هكا. مسائل وما لاحت على الايك الحمام. الوجهة 180 درجه، شفت الوجهة الكل عملتها على المدينة، على المدينة ربي نورنا ان شاء الله زيارة المدينة. نبدل الوجهة، الموضوع الكل يولي على حب الله ورسوله. يعني اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد. اليوم ربي يسر اللقاء، اليوم ربي حب، خاطر احنا بعد الثورة قاعدين ندور ندور ندور، وقبل قاعدين تحت الطاولة، يعني تو الحمد لله. ولكن اليوم ربي يسر اللقاء، اليوم الان ربي يسر اللقاء باش نقابل الوجوه هذه الطيبة. والله لا يحرمنا منكم، يعني اهل القران، اهل الله وخاصته. حتى اللي يلوم ويقول لك يا بنتي حياتك وشنو وراك عائلة، نقول لهم يجيو شوفوا راهي راحة، راهو طبيب ودواء، راهي طبيب ودواء. اللقاءات هذيا الله لا يمرضكم، راهو طبيب ودواء، راهي شفاء. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، واذا مرضت فهو يشفين، الذي يطمع ان يغفر لي خطيئتي يوم الدين. راهي طبيب ودواء. اللي يحب يرتاح يجي للقران، واللي يحب يشفى يجي للقرآن، واللي يحب منهج حياته يمشي للقرآن، واللي يحب يتعلم الأدب يمشي الأدب القرآن. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حبيبي يا رسول الله عنده 9 من النساء، لا واحدة لا اثنين. وكان وقالت موجه سألوها قالوا لها فاش كان نبينا محمد؟ قالت كان يخيط ثوبه ويرقع نعله. يا رجال العالم اسمعوا وتعلموا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني ساعات احنا نسمع بسم الله عليكم تسمعوا الخير ولا تجينا هكا رسائل يومية يقول لي يعني زوجتي ما تخدمنيش وما نعمليش، قول لعلها تعبه، لعلها صغيرة، لعلها شارع ودار، ديما تنسى، هو يزلنا واجب عليه ديما تنسى في العذر فيها شيء. ولكن نقول له تعرف رسول الله كان يعمل في بيته وهو عنده هم الدنيا وهم الامة، اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن. يعني يمشي في خدمة اهله، كان في خدمة أهله، راهو معاه في ظهره هز حمل الأمة. يعني هذا آمن وهذا لم يؤمن، وهذا قوم آمن وهذا قوم لم يؤمن، وهذا قاعدين يتعذبوا بدينهم وهذا هاربين بدينهم، وهو يحمل هم الأمة، هم الصلاح وهم الإصلاح وهم الأمة وهمه. يعني الناس ما لقاش هكا ضيافة باش تخيبوا لقى ضيافة كيفكم وجوه طيبة كيفكم، ها، ومالح وحلو وما زمزم وتمر وخيتكم وخونا وخيتكم ربي يبارك فيكم. لا يا بنتي، سيدنا عليه الصلاة والسلام راه متأدب بأبي أنت وأمي يا رسول الله. أذاوة أذاوة أذاوة. يعني احنا كان لقاء في جامع الفتح، يعني أخت تبكي بكاء مرا، يعني نحكيو على الشحناء وعلى البغضاء. جاتني في آخر اللقاء قالت لي تبكي وقول لي ما نجمش، قول لها لا يقبل، راهو صيامك لا يقبل. تقول لي والله ما نجم نسامح، والله ما راهو أذاوني، راهو وجعوني، راهو بسم الله عليكم بسم الله عليكم. باهي اجا نحكيو على رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حبيبي يا رسول الله. اذا اذاوه رسول الله، شنو اللي اذاوه؟ بكشي كلمة قالوها له هز الريح. ايه عليه الصلاة والسلام راهو كسرت رباعيته بابي انت وامي يا رسول الله. سيدي النبي عليه الصلاة والسلام راهو بعثوا له في الطائف المجانين، بعثوا له اطفال يضربوا فيه في الحجار حتى ادموا قدماه. وقت اللي تغشش الملائكة تغشت وغضبت، قالوا له يا محمد ادعي كما دعاني قد قبلك سيدنا نوح قبلك، يعني لأطبقن عليهم الأخشبين. شفتوا الأخشبين، شفتوا جبال مكة ذيك الشاهقة، بسم الله عليكم ربي يحفظكم. يعني احنا شفنا وتراوي الخير، يعني جنوب تركيا وشمال سوريا في لحظة، كن فيكون، في لحظة، في لحظة. ربي يحميكم ويحفظكم وربي يرحم الشهداء. يعني في لحظة، يعني قل وجات برشا حكايات وشفناها على الاخبار ولا التواصل الاجتماعي، يعني في لحظة يدق عليه الباب مالك العمارة يقول له توا نحب الكريم، يقول له يا ولدي والله ما عندي، ارحمني، اصبر عليا، يسر باش ربي يسر عليك. قال له لا توا نحب الكريم، بي امهلني حتى 3 4 ايام. قالوا ما نمهلك الا ما تزيدني في الكريم. شفتوها المعاملة بالربا والغسرة المؤمن، وانت مؤمن في شده وانت تزيد عليه. لحظة، في لحظة، في لحظة المالك يولي كاري والكاري يولي ملاك. كيفاه؟ لطف عليكم، العمارة كلها هباء منثورا، لطف عليكم وربي يحميكم ويحمي تازركا وقربه ونابل والحمامات وتونس الكل والامه الاسلامية. في لحظة وقت اللي جابوا الخيام، الخيمة اول ما جابوا الكاري هذاك عطاوه خيمة قبل الملاك وشادين الصف، قالوا جابت بحذايا انت وعيالك، شكون ولا الملاك وشكون ولا الزين؟ ولا هذاك عنده الخيمة. قالوا اجا انا عندي كان مرايا وزوج صغار، اجا جيب اهلك ويجي، اجا انت، اجا بحذايا. يعني في لحظة ما تتكبرش خاطر ربي يعطاك، خاطر اللي عطاه يمنع واللي منع يعطي. هو المعطي والمانع، هو النافع والضار. يعني انت كي تمهل اخوك المؤمن ربي يصبر عليك حتى هو ربي سبحانه وتعالى. اصبر على اخوك المؤمن، من يسر على مؤمن على معسر يسر الله عليه في الدنيا والاخرة. اذا سيدي النبي صلى الله عليه وسلم في الطائف جاء ملك الجبال، قالوا يا محمد راهو دمعتك غالية وراهو دمك غالي. يا رسول الله ادعي عليهم، ولكل نبي دعوه مستجابة. يا اخي ما قال سيدنا نوح، قال ربي لا تذر على الارض للكافرين ديارا. لطف والعياذ بالله، نبي عنده دعوه في حياته، قالوا ادعي يا محمد، ادعي عليهم هذوك اذيوا، بسم الله عليكم بالاذيه، وجعوا مالك البحار، قالوا نغرقهم كما غرقت الاقوام من قبل، وادعي يا رسول الله. قالوا لعل اجيب من اصلابهم من نؤمن بالله. ما الله محمد وما الله رسول الله، كيفاش ما نحبوش، كيفاش ما نعشقوش، كيفاش ما تتبعوني يحببكم الله. تحب ربي يحبك نتبع خطى محمد صلى الله عليه وسلم، وتحب تسامح. شفتوا سيدنا صلى الله عليه وسلم بالدم يجري من فمه من رباعيته من اقدامه، ويقولوا يا الملائكة يقولوا لهم لا لا يجي من اصلابهم، ونتبعوا وتحبوا الاتباع، ان شاء الله ربي يجعلنا من المتبعين خطاه. وبعد شو عمل سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ دعا، ولكن شو دعا؟ قالوا ربي اني اشكو اليك ضعف قوتي. ما نشكيوش للبشر وما نشكيوش في الاعلام، مشاكل العائلية كل والاسر في الاعلام. لا لا، نشكيو كان الرب، نشكيو بسرك واحكي له بهمك وقول له يا رب يا رب طرقت باب الرجاء والناس قد رقدوا وبت اشكو الى مولاي ما اجد. شو محلاه تدعي الرب سبحانه وتعالى، يعني غارت النجوم وارتخت الجفون وأنت الحي القيوم وخلا كل حبيب بحبيبه وهذا مقامي بين يديك يا الله فاغفر لي. يعني طرقت باب الرجاء والناس قد رقدوا وبت أشكو إلى مولاي ما أجد وقلت يا أملي في كل نائبة يا من إليه لكشف الضر أعتمد أشكو إليك أمورا أنت تعلمها ما لي على حملها صبر ولا جلد وقد مددت يدي إليك مفتقرا يا خير من مدت إليه يد فبحر جودك يروي كل من يرد. الله الله الله. يعني أنا نشكي للفاني، نشكي للفاني ولا نشكي لما يسترنيش. غدوة نلقاها في الشركة الكل، كان في الخدمة ولا في الجيران الكل، كان الجار ولا في الأمة الكل ولا في الإعلان الناس الكل يخدموا بها. إيه نشكي الرب سبحانه وتعالى، نشكي له بهمي، نحكي له بسري ونقول له يا رب يا رب يا رب يا مؤنس من لا مؤنس له كن مؤنسنا ويا صاحب من لا صاحب له كن صاحبنا. انت وقت اللي تسجد لله سبحانه وتعالى همك الكل يزال، يتيح الكل، ملفات الكل ترفع. يعني ربي سبحانه وتعالى تعرفوا الصالحين والصالحات شنو يدعيوا؟ نتعلموا من رسول الله ونتعلموا من المتبعين ونتعلموا من الصالحين. يعني كنت تحكي مع المولى سبحانه وتعالى، يعني أحبك حبين، حب الهوى وحبا لأنك أهل لذاك يا رب. فأما الذي هو حب الهوى فشغلي بذكرك عمن سواك. واما الذي انت اهل له فكشفك لي الحجب حتى اراك، فلا الحمد في ذا ولا ذاك لي، ولكن لك الحمد، ولكن لك الحمد، ولكن لك الحمد في ذا ولا ذاك. يعني الى اخر الذكر والى اخر المدح والى اخر الوجد والى اخر الرقي والى اخر الصفاء والى اخر قولوا يا رب. تعرف ولئن سالني لاعطينه. تعرف المؤمن يا حبيبه ربي كي تكون صادقة مع ربي سبحانه وتعالى، كي يكون القران هذا وقت اللي دخل ما دخلش الجافي، ما دخلش، ما يتجاوزش الالسن ولا المخارج ولا لا يتجاوز الحناجر، دخل القلب، دخل تغلغل في القلب، دخل الفهم، دخل الفتح، دخل التدبر، دخل الحب. حبيتك يا ربي من حبيتك. يقول لك يا عبدي يا عبدي. ريت علاش نقول كلمة يا عبدي وحدها تكفي، على خاطر ثم ناس ينساهم ماهمش عباد. يقول لك قال ومن أعرض عن ذكري والعياذ بالله فإن له معيشة ضنكا والعياذ، لا ياكل مرتاح ولا يرقد مرتاح ولا ضميره مرتاح ولا قلبه مرتاح. بسم الله عليك، بالكش صخايب ياكل ويشرب ربي عطاه، شكون قال لك هو يرقد مرتاح ولا عنده القصور؟ احنا قبيلة حكينا على السيدة آسيا، الوقت لا يتسع. السيدة آسيا ربي عطاها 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 من المال، حتى الخدام تهز فيه بالبال، خدم وحشم وزرابي مبثوثة ونمارق مصفوفة والقصور واللي تحب انت، ولكن هي هذا الكل ما يعمل هيك. المرأة القدوة ما نساء ولا لا؟ وقالوا أكثر رواد القرآن الكريم نساء، أما هما نساء اللي حشنا بهم، اللي يحبهم ربي سبحانه وتعالى، اللي خلات هذا كله تقول له ربي ابني لي عندك عندك عندك، وقف لي عندك ساعة بحذاك يا رب، لا تقول لي بيت لا على البحر ولا على البر ولا ما نعرف شنو سقط عندك بحذاك يا رب. رب ابني لي عندك بيتا، وهي عندها بيتا بيتا في الجنة، بيتا في الجنة، ونجني من فرعون وعمله. أنا هذا الكل ما يعنينيش، ظالم مستبد ما يمنعني من ديني، هذا الكل ما أنا شادة في ربي، ربي ما يخيبكش، ربي ما يخيبكش يا ربي، نحب رضاك والجنة. كيما الأهل هذوما وقال هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. قالوا الملائكة، قالوا له يا ملائكة شنو طالبين؟ قالوا طالبين رضاك والجنة. ما جايتنا الهوني عليه رضاك والجنة. ومما يتعوذون، يتعوذون من غضبك وعقابك. هكا ولا ليه؟ هيا دخنا شوية نرجع. اللهم صل وسلم. قالوا يا ربي إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ شكون باش تخليني يا رب؟ أنا عبدك، ابن عبدك، ابن أمتك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. أنتم وأهليكم وأسركم وأزواجكم وأبنائكم ووالديكم وبلدكم وبلدنا وتونس والأمة الإسلامية جمعا بالقرآن الكريم. وقتاش؟ شبي القرآن هو تسمع في البورتابلوات وفي التلفزيون، شبي ما غيرش فينا، شبي ما غيرش فينا كيما تغيرت الأمم، كيما تغيرت الصحابة، يسمع آية يتبدل 180 درجة. وقت اللي جات آيات الحجاب، وقت اللي جات آيات الحجاب، النساء قالوا كانوا يلبسوا، راه في الجاهلية برا قراو كانوا يلبسوا، ولكن ما يلبسوش بأحكامه، يغطيوا الرأس، اللي ما تغطيش راسها هي ماهيش حرة، كان اللي يخدموا فيهم العبيد، فهمتوا؟ بعد ما شوية بشوية. ولكن وقت اللي جات آية الحجاب ولاو يقصوا في ملابسهم من لوطه خاطر يلبسوا طويل برشا يغطيوا ويستروا بالوقت. وقت اللي جات يعني فانتهوا فاجتنبوه للخبر، ربي كرمكم وحشاكم وشهر الدين والمكان طاب. يعني شوف ولات انهار في الجزيرة، انهار قص، يعني فاجتنبوه. تعرف معناتها فاجتنبوه اكثر من حرام عليكم، فاجتنبوه. شفت وقت اللي تلقاها انت على اليمين مشيتي على اليسار بعيد، ابعد ابعد ابعد، طريق الحرام نبعد عليه، نبعد عليه. الحلال بين والحرام بين وبينهما امور متشابهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك ان يرتع فيه. الحرام نبعدوا عليه، حاجة تغضب ربي نبعد عليها. ما تقوليش علاش وكيفاه، وهذه نحبها وهذه ما نحبهاش، مش على كيفك يا اختي الغالية. ربي سبحانه وتعالى هو اللي سطر امر ونهي، وعد ووعيد، وقصص وعبر، اللي قالوا ربي يعني وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن لهم الخيرة فيه. يرضاو علي الناس، كان رضاو مرحبا بهم بارك الله فيهم، كان ما رضاوش أنا اللي يهمني رضاك والجنة. عاد الدعاء اش قال سيدي رسول الله؟ الجملة هذه فكروني فيها، قالت السيدة آسيا، قالوا لنا دي كل القدوة في القرآن الكريم وفي السيرة العطرة. شوف سطروا بالأحمر اش قال سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما قالوا ليس قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ ثم قال اش قال الجملة اللي هي المفتاح، قالوا إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي يا رب. شفت يا ربي أنت راضي علي، دمي يسيل تو نمسحوه، الدمعة تسيل تو نمسحها، ألم كلمة هزة الريح تو نحسها بعد من أجلك يا رب، نسامح من أجلك، نعفو من أجلك يا رب، نتغلب على النفس والشيطان من أجلك. المهم أنت ما راضي علي يا رب. شو الأدب؟ قالوا يا ربي أنت راضي علي، نقوم الفجر من فرشي والنوم يجبد والفرش يجبد والغطاء يجبد، ولكن هو يقول لي الله أكبر. وليداتنا وشبابنا وأزواجنا ربي يهديهم ويصلحهم، هما في المقاهي وشيشة وقهوة، يقولوا الله أكبر. يا ولدي ماك تحب الرزق، ماك تحب الغفران، ماك تحب الزوجة الصالحة، ماك تحب الذرية الصالحة، هيا حي على الصلاة حي على الفلاح، هيا عيش، هيا يا عبدي، حي على الصلاة حي على الفلاح. يعني وربي نادي 5 مرات، ربي نادي يا أختي، يا أختي سامح، يا أختي أستر، يا أختي لا للتبرج، يا أختي يا عزيزة يا غالية ثم نار وعقاب وثم غضب ربي سبحانه وتعالى، يا أختي ثم رضا الرحمن، يا أختي الدنيا ساعة فاجعلها طاعة والنفس طماعة علمها القناعة، يا أختي راهو ضيوف، يا أختي كن فيكون، يا أختي وينو أحبابنا السابقين، وينو والدينا، وينو أجدادنا، وينو النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير. احنا باش نبنيو ديارنا في الجنة إن شاء الله، يا ربي نولنا الجنة ونعيمها ويعفو عنا ويسامحنا ويغفر لنا ويسامحنا. قالوا احنا اللي نبنيوها، احنا كل كلمة طيبة تبني، كل يعني جبر بخاطر تبني، كل صلاة في أوقاتها تبني، كل ستر تبني. خاصة شفت الحجاب، هذا الحجاب هو آية من آيات الله. وتجي حملة ساعة تجيهم حملة على الميراث وبعد تجيهم حملة على الحجاب، حملات هذوما بعثهم ربي. أنا نفرح برشا حتى وقت يجي الغرباء، وقت يجي إذا الريح مالت مال حيث تميل، هيا أنا نفق عليها ولات لي حملة هذه ولا لي كلام. لا، أنت وقت الثبات، الثبات يا ربي ثبتنا يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على طاعتك. باهية التمحيص، ساعات تجي الموجة باهية، المد والجزر، وقت نقول يا رب ثبتنا يا رب على القول الثابت في الحياة الدنيا، يا رب أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا رب خلينا نشد في حبلك المتين يا رب، وحصنك الحصين يا رب. يا رب لا تخلينا من الأشقياء ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. 17 مرة تقولها يا أختي يا غالية يا بنتي عز غالية، 17 مرة. اهدنا الصراط المستقيم يا رب، اجعلنا مهديين، هادينا مهديين يا رب، اهدنا صراطك المستقيم، لا تجعلنا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. يا رب اجعلنا من أحبابك، يا رب اجعلنا من أحبابك، يا رب اجعلنا من الصالحات المصلحات المسلمات القانتات. قال رب سبحانه وتعالى في مريم قبيلة قريناها، وإذ قالت الملائكة يا مريم بالعسر إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. شنو الشرط اللي باش ربي اصطفاها؟ مرتي اصطفاها خاطر هي السيدة مريم، واصطفاها خاطر عندها مسؤولية باش تجيها أم نبي. ولكن شنو الشرط؟ قال لا تعطري ولا تبرجي ولا عري ولا ساري ولا ما نعرفش، لا لا لا، قال قلتي لرب. شفت الجمال عند ربي شنو؟ جمال المسلمة شنو؟ النور من الله سبحانه وتعالى، نور من الله، الله نور السماوات والأرض. ربي ينورك بالقرآن الكريم، ربي ينوركم وينور ذريتكم. أنت كي تحفظ النور برك يكفي. قال سيدي النبي علموها. لزوجاتكم وعلموها لبناتكم وعلموها لاخواتكم. سورة النور حفظوها لهم وفهموها لهم، وافتح عليهم فتح العارفين وقل لهم شنو معناتها سورة انزلناها وفرضناها وانزلنا فيها ايات بينات. ربي بين لنا يعني عن المحجة البيضاء ليلها كنهارها. ديننا واضح، وديننا حب، وديننا سلام، وديننا محبة، وديننا صفاء ما يتشبعش في قلب المؤمنة. القران والهجر، القران والشحنه ما يتجمعوش، ما يتجمعوش. ما نجمش نفهم كيفاش يتجمع القران الا اذا كان ثم حوايج لازمنا نراجعوها، لازمنا نلوج. كيما الطبيب اللي يعطيك الدواء، الله لا يمرضكم، يعطيك التحاليل ويقول لك امشي لصيف ساعة كل يوم، بسم الله عليك مثلا، عافاكم الله مرضى السكري عافاكم، امشي لصيف ساعة كل يوم او الدم، وهذا الدواء، وهذا ابعد على السكريات والعجين مثلا، انا في الصحة مثلا برشا نصائح مثلا. ولكن يبدا بقي يعملوا تحليل ب contrôle، تحليل يقول يلقى بقي طارع، مالا ثم حاجة لازمنا نعملوا تحليل اخر، ثم حويجه ما فهمناهاش، ثم خلل هرموني خلل قوي. نعم، احنا زاد في الاسلام وفي الايمان وفي القران وفي ايه القران كيفاش يتجمع في قلب المؤمن القران الكريم اللي هو نور، نور الله، نور السماوات والارض. يعني كده اقراها هنا قلبي يتزلزل من داخل ونحس بالنور في قلوبكم وقلوبنا ان شاء الله. كيفاش يا اختي الغالية في قلبك النور، في قلبك نور الرحمن ونور الايمان ونور الاسلام، وفي قلبك آية من آيات الله، آية مش ما نقولش 6000 آية، برشا ما شاء الله حبيبي. يتجمع منهم الزوج يشكي والعائلة تشكي والابن يشكي والجارة تشكي، أنا فما خلل لازمنا نعالجوه، الخلل هذا لازمنا نعالجوه ونراجعوه. ترى كيفاش حفظته ولا كيفاش حفظته؟ من لازمني نفهم، لازمني نتدبر، لازمني نعرف السر، ونعرف ان الحياة راهي قصيرة وما تربح منها كان انك انت يا ربي سبحانه وتعالى. الدنيا ساعة فاجعلها طاعة والنفس طماعة علمها القناعة. يعني واحنا خاصة قادرين على شهر الصوم، اللهم يا ربي تعرف السيرة العطرة، حتى موقف يعني من مواقف ولا أدعية من المأثورة لرسول الله صلى الله عليه وسلم ما قالوا يا ربي تولي في عمري، حتى موقف إلا في رمضان. حتى مرة كي تقرأ سيرة ابن هشام ولا السيرة العطرة ما تقراش حتى مرة سيدي النبي صلى الله عليه وسلم قالوا يا ربي طولي في عمري إلا في رمضان، قالوا يا ربي بلغني رمضان، يا ربي إن شاء الله نبلغ رمضان وبارك لنا فيه. ردوا بالنا نمساو الجملة اللي هي المفتاح، نبلغ رمضان أما بارك لنا فيه. يعني مش نجم يتعدى رمضان سهريات وقعدات وما ناخذوش فضل ولطف، يا ربي يغفر لنا ويسامحنا. ولكن إن شاء الله رمضان هذا فهمنا اللي رمضان راهو خير، راهو رحمة، راهو الكون يفرح به، الكون يفرح برمضان. يعني تعرف يبدا ينادي منادي يا باغي الخير اقبل، يا باغي الخير اقبل، يا اللي تحب على الخير، يا اللي تحب على الرضا، يا اللي تحب على الرزق، يا اللي تحب على الصفاء، يا اللي تحب على السبو، يا اللي تحب على صحبة رسول الله وشفاعة رسول الله. يا باغي الخير اقبل ويا باغي الشر ادبر. بعد عليكم وعلينا يا رب الشر والاشرار، امين يا رب العالمين. يا باغي الخير اقبل ويا باغي الشر أدبر. يعني الجنة اليوم توا إن شاء الله يا رب يبلغكم ويبلغنا رمضان ويبارك لنا فيه. شفنا لهنا إن شاء الله يا رب يوم الأربعاء ولا الخميس، يوم الخميس شوف لهنا تتزين الشياطين، الجنة تتزين، تصفد الشياطين، تتزين الجنة، تتزين هي مزينة وحلوة ونظرة الجنة يا رب إن شاء الله جنة الفردوس الأعلى. تتزين تقول له يا رب، تبدا تدعي تقول له يا رب اجعل لي من عبادك سكانا، مع المغرب امين يا رب العالمين. يا رب اجعل لي من عبادك سكانا، يا رب اجعل لي من عبادك سكانا. الجنة تبدا تدعي تقول يا رب ان شاء الله سلام فلانه وفلانه واختي وخويا وخويا وولدي واخواتي وبناتي كلنا يا رب سكانا، واهل تزركه وقربه ونابل والحمامات وتونس الكل، والامه تتصلح وربي يصلح حالنا ويبدل حالنا لاحسن حال. الجنة تدعي تقول يا باغي الخير اقبل، تقول يا رب اجعل لي من عبادك سكانا. يعني شهر الرحمات، شكون مستغني باش ربي يرحمنا ويعفو بينا، شهر المغفرة. يعني فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم اطوارا. صدق الله مولانا العظيم. الله اعلم اكبر واعلم بمن تغاب.